وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. والآن مع كلمة ترحيبية من رئيس مجلس الخريجين الأستاذ نجيب السهاتي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة الأستاذ رامي بن خالد التركي نيابة عن رئيس المدارس، أعضاء المجلس الاستشاري بمدارس الظهران الأهلية، منسوبي المدارس الموقرين، خريجي وخريجات المدارس، ضيوفنا الأعزاء، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي بالأصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني وأخواتي أعضاء المجلس التنفيذي لمجلس الخريجين أن أرحب بكم في لقائنا هذا، لقاء خريجي وخريجات مدارس الظهران الأهلية للموسم الدراسي 2018-2019، ولكم منا جزيل الشكر والتقدير على مشاركتكم وتشريفكم لنا بالحضور. كما أرفع أسمى آيات الشكر والامتنان إلى رئيس المدارس سعادة الشيخ الوالد خالد بن علي التركي، والدكتورة سالي النائب الأعلى لرئيس المدارس، وسعادة الأستاذ رامي بن خالد التركي عضو المجلس الاستشاري على الدعم الذي حصلنا عليه أثناء التنظيم والإعداد لهذه المناسبة، وعلى احتضانهم هذه المناسبة في هذا المكان الذي يسكن قلوبنا جميعا، مدارس الظهران الأهلية. هذا وأتقدم بالشكر الجزيل لكل الرعاة الداعمين والرعاة المشاركين، والشكر موصول للمتحدثين ولكم أنتم أيها الحفل الكريم. السادة والسيدات الحضور، نطمح من خلال هذا اللقاء إلى تجديد أواصر التواصل بيننا وتقوية هذه الشبكة، شبكة الخريجين، لتكون مصدر فخر وقوة لنا وتعود بالنفع والفائدة
على كل شخص منكم وعلى أبنائنا وأبنائكم الطلبة وعلى مدارسنا العزيزة وعلى وطننا الغالي أن لقاء الخريجين هو من أهم المبادرات التي يركز عليها مجلس الخريجين من خلال أحد لجانه الدائمة، وهي لجنة شؤون الخريجين والخريجات، وهي اللجنة التي عملت على تطوير الموقع الإلكتروني الخاص بالخريجين، والذي ندعوكم جميعاً إلى التسجيل فيه لتسهيل التواصل والبقاء على اطلاع بأهم أحداث ومناسبات الخريجين. كما للجان المجلس الأخرى مبادرات كثيرة كمبادرة الإرشاد المهني التي نشأت من لجنة المدارس والطلاب، وهذه المبادرة وفرت وأتاحت عدد كبير من المرشدين والمرشدات من خريجي المدارس ليقوموا بخبراتهم ومعرفتهم لتنمية وتوجيه الطلاب والطالبات عن طريق التواصل المباشر. كما قدمت لجنة المدارس والطلاب مبادرة أخرى تحت اسم برنامج المتحدثين، والتي يقوم من خلالها خريج أو خريجة ذوي الخبرة بإلقاء محاضرة عن موضوع محدد والفائدة إلى الطلبة. وكان لهذا البرنامج صدى واسع وأثر كبير في نفوس الطلبة، كون المتحدث يعطيهم نظرة مستقبلية توسع من آفاقهم وتوضح لهم الخيارات المستقبلية المحتملة وتوجههم بما يتناسب مع ميولهم الشخصية ومجالات إبداعهم. اللجنة الثالثة للمجلس هي لجنة المسؤولية المجتمعية، وهي اللجنة التي تسعى لإيجاد أفضل الطرق لرد الجميل إلى مدارسنا، وذلك من خلال خدمة المجتمع. فهذه اللجنة تعمل على توفير كل ما يقوم به الخريجون في جميع أنحاء العالم في سبيل خدمة مجتمعاتهم، وخصوصاً المبادرات المجتمعية التي تمت باسم مدارس الظهران الأهلية. السادة والسيدات الحضور، نحن نمر في مرحلة تحول ونقلة نوعية كبيرة في وطننا الحبيب ولدولتنا العزيزة المملكة العربية السعودية بقيادة سيدي خالد الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين أهداف طموحة. نحن أبناء هذا الوطن سنكون أحد الأسباب الرئيسية لتحقيقها، ورؤية 2030 لن تتحقق بالعمل بمعزل عن بعضنا البعض، وإنما بالعمل الجماعي الدؤوب يدا بيد مع بعضنا البعض. ولذلك من هذا المنطلق نسعى أن تكون شبكة الخريجين المفاعل الرئيسي والأكثر حيوية لتعزيز التواصل البناء بيننا، ولتكون هذه الشبكة شبكة فاعلة في إيجاد الحلول وبدء المبادرات وتحقيق الأهداف والإنجازات التي تصب في مصلحة الوطن. ونظل دائما أنا وزملائي أعضاء المجلس التنفيذي لمجلس الخريجين قريبين منكم، وكلنا آذان صاغية بمقترحاتكم فيما يخص مبادرات المجلس وبرامجه المستقبلية. وفي الختام أكرر شكري لكم أيها الحفل الكريم، وأتمنى لكم الاستمتاع ببرنامج هذا المساء، وأسأل الله أن يجمعنا وإياكم دائما وأنتم ومدارسنا ووطننا الغالي بألف خير وأمن وأمان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رغم وجودهما خارج المملكة، غير أنهما حرصا على مشاركتنا هذا اللقاء الهام مع كلمة المدارس في فيلم تقدمه مؤسسي المدارس الدكتورة سامي والشيخ خالد.
السلام عليكم. أنا والدكتور سالم نحييكم من فلوريدا ونشكركم على هذا اللقاء. أحب أشكر أيضا مجلس الخريجين وكل من سعى في تنظيم هذا اللقاء. هذا اللقاء وهذا المجلس جدا جدا مهمين لمدارسنا، والدكتور سالي سيتحدث عن بعض الأهمية. أنا كمان سعيدة أكون معاكم اليوم. أريد أقول لكم ليش أنا أفتكر إن هذا المجلس مهم لكم أنتم. نحن زي العملاء اللي يجيبوا عيال كثير علشان لما هم راحوا هذول موجودين علشان يساندوا بعض. نحن نبغى هذا لكم. نحن نبغاكم أنتم تساندوا بعض. أمثلة، لما تروحوا مكان جديد ما تعرفوا حد، شوفوا مين الخريجين اللي هنا. لما تبغوا تفتحوا بزنس جديد، شوفوا مين دخل هالمجال قبلكم، وشوفوا كيف يقدروا ينصحوكم. شوفوا إذا تبغوا توظفوا ناس، تقدروا تشوفوا مين اللي من خريجيننا اللي دخلوا هذاك المجال، وراح يصير عندكم ناس عندهم نفس الخبرات ونفس القيم ويعرفوا أهمية العمل الجاد. أنا أعرف كثير منكم باتصال على طول مع نفس دفعاتكم، وهذا حلو، بس مش كفاية. في مين أكبر منكم ومين أصغر منكم اللي تقدروا أنتم تساندوا وتستفيدوا منهم. إذا تبغوا هذا النوع من الشبكة اللي تستمر إلى الأبد، إيش تحتاج؟ أول شيء على طول لازم تجددوا معلوماتكم في الموقع علشان الناس يعرفوا انتوا فين، وبعدين لازم إما انتوا تكونوا جزء من المجلس التنفيذي أو انتوا تنتخبوا ناس من المجلس التنفيذي اللي راح يعطوا لكم هذا النوع من الشبكة والمساعدة. بالإضافة إلى اللي ذكرته الدكتورة سالي، مجلسكم تواصلكم مع المدارس حيفيدنا كثير في برامج المدارس لتحسين برامجها، أيضا حيفيد الطلاب بالتواصل معهم. ثالثا حيفيد يعطيكم فرصة للتفكير والمساهمة في برامج أو أفكار لضمان استمرارية المدارس واستدامتها. وأقول لكم بكل صدق، أكبر تحدي يواجه المدارس هو ضمان الاستدامة. على كل حال، أخيرا أحب أذكر نقطة مهمة، وهي أنه أنا الآن عمري 80 سنة والحمد لله، دكتور سالي عمره 77 سنة. نحن في صحة طيبة، ولكن لا أحد دائم في هذا العالم إلا الله سبحانه وتعالى. بالتالي أولا معاهدة بأن نستمر في بذل أقصى جهودنا للمحافظة على المدارس واستدامتها. أيضا أقول لكم بغض النظر من الحقيقة لا يمكن لهذه المدارس أن تستمر وتتغلب على التحديات الكبيرة اللي حتواجهها في المستقبل إلا بتضافر الجهود. جهودكم أنتم من ستبذلون مسيرة المدارس في المستقبل. أنا على ثقة بأنكم ستعملون ما في وسعكم للمحافظة على هذا الصرح التربوي الجميل العظيم الذي خدمكم وسيخدمكم ويخدم أبنائكم وأحفادكم ووطنكم وأيضا العالم العربي. شكرا جزيلا ووفقكم الله وسدد خطاكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد سوف نستمع إلى كلمة إلهامية بعنوان
من الرغبة إلى الرسالة. يقدمها بطل العالم في الخطابة المهندس محمد القحطاني، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعضهم فضل القاء ويشوف اللي صاحب مال، اللي صاحب منصب، واللي انسان مشهور، ويسأل نفسه كيف استطاع الشخص ان يصل بينما لم استطع ان تحقيق اي شيء. خطوة للنجاح بهذا الألم تبدأ بخطوة الرغبة. لكل إنسان في العالم واحدة من إحدى 4 رغبات. رغبة أن يكون إنسان صاحب منصب، رغبة أن يكون إنسان صاحب منصب، أو رغبة أن يكون إنسان مشهور، أو رغبة أن يكون عنده فلوس، أو رغبة أن يكون إنسان مؤثر في مجتمعه. طبعا البعض منكم يقول طيب رغبهم كلها، لكن في واحد من هذه ال4 أشياء تكون مهمة لكل شخص منكم ما أكثر عليه. الخطوة الأولى الرغبة. ما هي رغبتك؟ ماذا تريد تحقيق في نهاية المطاف، في نهاية هذه حياتك؟ هل تريد أن تكون إنسان مؤثر في المجتمع، إنسان صاحب منصب، إنسان صاحب مال، إنسان صاحب شهرة؟ وإن أردت أي من هذه الرغبات فرموه بعيد. إن كنت إنسان تبغى فلوس فرموه بعيد. بس على الأقل تكون إنسان فاهم إيش الدافع اللي يدفعك. الخطوة الأولى شيء أسمعكم الرغبة. الخطوة الثانية ما يسمى بالذكاء. كل شخص فيكم عنده موهبة لا توجد عند أي شخص آخر، وقد تتقسم هذه المواهب إلى إما تكون موهبة جسدية، الإنسان تحب الرياضة، تحب العقاد، تحب الكورة، أو تكون موهبة حسابية، أو موهبة لغوية، أو موهبة موسيقية، أو أي من هذه المواهب. كل شخص فيكم لديه موهبة لا يمكنها أي إنسان آخر في هذا العالم. كل شخص فيكم لديه شيء يميزه لا يستطيع غيرك أن يفعله. وإن لم تعلم ما هو الشيء الذي يميزك بإمكانك أن تسأل اللي حواليك. إيش الشيء اللي أنا أقدر أسويه ما حد يسويه زيي؟ وقد تتفاجأ بالأجوبة. ناس يقولون والله ما شاء الله عليك يجيب إنسان اجتماعي، تسلك مع الناس كلهم. هذه موهبة. موهبة أنك تكون إنسان اجتماعي ما تخاف من مواجهة الناس. رغبة ثم موهبة. الخطوة الثالثة الهواية. قد تكون إنسان أنت تعرف ما هي موهبتك وتمارس هذه الموهبة بس كهواية. إيش المقصود هنا؟ إذا عندي وقت راح أمارسها، ما عندي وقت لا حياتي أنا. قد تكون إنسان صاحب موهبة موسيقية وكل صباح من داخل الحمام من داخل يتروش يا خبرني. أو تكون إنسان صاحب موهبة موهبة جسدية، في الويكند نبي نعقد على أخوياك نروح نلعب كورة، لكن تظل ماذا؟ تظل هواية ليست من أولوياتك. إذا عندي وقت راح أمارسها، إذا ما عندي وقت خليها على جنب. وللأسف إخواني وأخواتي العديد منا يكتفي بالخطوات الثلاث. قد تكون لديك رغبة لتحقيق شيء في حياتك، تكون لديك موهبة وأنت تعلم ما هي هذه الموهبة وتمارسها كهواية. والمشكلة أنها في الأخير تظل كهواية. الشيء الذي لا تمارسه باستمرار سوف يروح. من منكم أيام ما كان شباب كان يلعب كورة؟ من منكم كان تنتهي الكورة فعلا؟ لو لعبت كورة الحين ايش حتحس؟ راحت جاء ايام زمان راح. ليش؟ لأن الشيء اللي إذا لم تمارسه باستمرار راح تخسر. مهما كان هو، سواء كانت رياضة، سواء كانت مهمة لغوية، سواء كانت موهبة عقلية، أي نوع من الموهبة إن لم تمارسها باستمرار راح تخسرها. مشكلتنا أننا نجعل هذه المواهب ونجعلها فقط هواية.
ليش؟ لأن الواحد منا يقول موهبتي ما هو رافع، يمكن ما ألقى منها شيء، خليني أركز على دراستي. وما قلنا شيء التركيز على الدراسة وعلى النجاح الدراسي مهم، لكن الواحد ما يهمل الشيء الذي هو يستطيع أن يبدع فيه أكثر من غيره. رغبة، أنتم معي شيء، موهبة، هواية. الخطوة الرابعة العادة. من منكم أول ما يصحى الصبح لازم يشرب قهوة؟ ايش يصير لو صحيت يوم ما يشرب قهوة؟ ها؟ تحس ان فيك شيء غلط، تحس ان فيك شيء ناقص. ليش؟ لانك تعودت نفسك كل يوم لازم اشرب قهوة. بينما لو انقطعت عن القهوة ترى جسمك ما راح يتأثر، لكن بما انها اصبحت عادة صارت جزء من شخصيتك. القهوة لازم في الصباح. Every morning I have to have my coffee. للنجاح في الحياة حول موهبتك إلى عادة، شيء تمارسه باستمرار. وإذا مر عليك يوم ولو تمارس هذه الموهبة تحس فيك شيء ناقص، فيه شيء غلط. والقاعدة تقول إنه أي شيء تمارسه لمدة 21 يوم يصبح عادة، سواء كان عادة حسنة أو سيئة. إذا أنت إنسان دخنت مدة 21 يوم تدخن سيء. إذا أنت إنسان تذهب إلى الجيم 21 يوم بتروح كل يوم. إذا أنت إنسان تهوى الرسم وقمتي بالرسم 21 يوم ترسمين كل يوم. إنسان تحب تلعب كورة ولعبها 21 يوم راح تمارسها كل يوم. وهنا الخطوة لتحويلها من هواية إلى عادة. عشان تنجح في حياتك يجب أن تكون جزء منك، مثل القهوة حقت الصبح. يجب أن تكون موهبتك جزء منك تمارسها باستمرار. وإذا مر عليك يوم لم تمارس هذه الموهبة تحس فعلا أن فيك شيء ناقص. بعد العادة ننتقل إلى مرحلة الشغف. هنا أثبت لنفسك أنه أنا لدي هذه الموهبة، وإن شاء الله أستطيع أن أصنع شيء منها. وفي هذه المرحلة ننصحكم ب3 نصائح. النصيحة الأولى: 10% من وقتك ومن مدخولك يذهب لتطوير الموهبة التي لديك. 10%. انظر الآن إلى راتبك اللي ينزل كل يوم، ولا هاو ماتش يو ميك افري مانث. 10% من هذا المبلغ ما هو بس حق يعني انك ايمرجنسي، لا، 10% هناك لصقل الموهبة التي أنت أو أنتم تحتاجونها. إنسان يهوى مثلا التصوير مثلا، 10% جمعها واشتغل لك هذه الكاميرا اللي طول عرض جانب. 10% من وقتك ومن مدخولك يذهب لتطوير الموهبة التي لديك. النصيحة الثانية: ليس هناك إنسان ينجح من المحاولة الأولى. اسألوا اللي جالسين في الصف الأول والثاني، الإنسان اللي فعلا أثبتوا وجودهم في هذه الحياة. ليس هناك شخص هنا استطاع أن ينجح من أول مرة. توقع أن تسقط مرة ومرتين وثلاث وأربع وعشر، وكل مرة تطيح تسأل نفسك لماذا؟ لا يلدغ مؤمن من جحر، صح يا شباب، مرتين. كل مرة تحاول ما توصل تسأل نفسك لماذا؟ عندما تعيد المحاولة لن ترتكب نفس الغلط، قد ترتكب أخطاء جديدة بس ما راح ترتكب نفس الغلط. وكل غلط وكل خطأ أنت تتحاشاه إنما يقربك خطوة أقرب إلى الهدف. النصيحة الثالثة: ليس هناك شخص يستطيع أن ينجح لوحده. واللي يقول لك أنا عصام صنعت نفسي بنفسي، مع لسان. كل إنسان منا يحتاج مساعدة، وهذا الحفل أفضل فرصة لكم للحصول على هذه المساعدة. موجود هنا ناس تخرجوا من هذه المدرسة من سنين ومع ذلك أتوا اليوم. ليش؟
في ناس تخرجوا هنا من عام 22 قبل الميلاد ومع ذلك هذول موجودين. لماذا؟ أتوا هنا ليمدوا لكم يد المساعدة. انظر بالهدف أو الهواية التي لديك التي حولتها إلى شغف، وانظر هنا حواليك من يستطيع أن يساعدك. أنصحكم اليوم بعد نهاية الحفل تقدم إلى هذا الشخص وقل أنا فلان فلاني، أبغى أفتح لي بزنس وأنت ما شاء الله عليك إنسان ناجح في هذا المجال، إيش تقدر تنصحني فيه؟ تأكدوا حضورهم اليوم للسبب هذا فقط، ليمدوا لك من المساعدة. استغلوا الفرصة. رغبة، موهبة، هواية، عادة، شغف. النقطة السادسة حصولك على الهدف. بعد سنين من المحاولات استطعت أن تحصل على الرغبة التي كانت لديك من أيام صغير. كنت إنسان تبغى تصير صاحب منصب، الحين أصبحت وزير. إنسان تبغى تصير يعني ريتش مثلا، الحين عندك ملايين. إنسان أردت أن تكون إنسان مشهور، الحين الكل يعرفك. من منكم كان يطارد على هدف معين سنين، وعندما حصل على هذا الهدف حس بس كذا يعني تحس ما لها طعم. ليش؟ لأننا إخواني وأخواتي لا نحتفل بإنجازاتنا، ننتظر غيرنا أن يقول لنا مبروك قد جاء، بينما نحن لا نحتفل بإنجازاتنا. تذكرون ال10% اللي قلت لكم 10% من مدخولك و10% من وقتك يذهب لتطوير نفسك؟ من ال10% هذه بعد كون لنفسك جائزة. لما أحقق هدفي، لما أوصل إلى هدفي، هذه مثلا يعني أنا جمعت من 10% هذه بشتري BMW هذه أنا هديتي لنفسي، ولا باقي صمت أهدي لنفسك شيء عشان فعلا تحسس نفسك أن نعم أنا وصلت، ولي الفخر إني وصلت الهدف اللي كنت لاحق وراسه. والآن أسألكم، استطعت تحقيق ما كنت لاحق وراه سنين؟ What's next؟ ما هي خطوتك القادمة؟ الخطوة الأخيرة إخواني أخواتي الرسالة. نعم استطعت تحقيق هدفك، اجعل من هدفك هذه رسالة لتغيير مجتمعك ومدد العمر لمن هم حولك. لا تكن إنسان أناني تقول لا حقي أنا. استطعت أن فعلا أن تصل الهدف اللي أنت كنت تحلم فيه طول عمرك، أتى الوقت لتمدد العون وتسحب إنسان آخر وتساعد شخص آخر للوصول لما استطعت أنت أن تصل إليه. ليش؟ لأن كل إنسان فينا إخواني أخواتي راح يموت. كل شخص فيكم راح يغادر هذه الأرض. اسأل نفسك هذا السؤال: هل غادرت هذه الأرض وهي بوضع أفضل بس لأني كنت أنا موجود؟ إن كانت الإجابة لا، للأسف عشت حياة ليس لها معنى. عندما يأتي اليوم وتغادر هذه الدنيا سوف يكون هناك 3 types of responses. الناس يمكن يقولون الحمد لله أنا مات، أو يمكن يقولون الله يرحمه، أو يمكن يقولون لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. هل سوف تحصل على لا حول ولا قوة إلا بالله؟ أتمنى ذلك لكم جميعا. شكرا جزيلا. المسرح سوف يستعد الآن لاستقبال الجلسة الحوارية بعد لحظات.
يحاورهم فيها الطالب بشير التجاني من الصف الثاني الثانوي. ومن نخبة الطلاب الذين تم اختيارهم للالتحاق ببرنامج مصر، واسمح لي أن أقدم أعضاء الجلسة. أولاً الأستاذ محمد بن حسين عبد العال، خريج الدفاع السياسي، وهو مدير إدارة الأبحاث والبنية التحتية الحوسبية جامعة الملك عبد الله للعلوم والتقنية. ثانياً الأستاذ ماجد بن عبد الله مفتي، خريج الدفاع العشرة، وهو الرئيس التنفيذي لشركة طلاب السعودية لمشاريع الطاقة. ثالثاً الأستاذة إسراء بن عباس الطردلي، خريجة الدفعة 15، وهي مؤسسة ريزمي ريبورن للسيرة الذاتية. وأخيراً الأستاذ جنى بنت هاشمياني، خريجة الدفاع 20، وهي المديرة التنفيذية للزمالة والتدريب بمؤسسة نسر الخيرية. Assalamu alaikum. Okay, let's get started, shall we? So we're here today to discuss the topic of Generation 2030, the generation that will ultimately carry the ultimate vision that the kingdom is seeking towards. And it's no secret that the world is changing rapidly these days, and we really need to learn how to catch up with that and how to have an impact in that vision. So first things first, let's talk about superheroes. And yes, I'm serious, let's talk about superheroes, shall we? And the reason I usually take this approach is because I feel like superheroes is a great way to break the tension and a great way to express yourself. So my favorite superhero is the Flash, because I usually like to do things quickly, I'm fast-paced, so I'd like to get to know your superhero. So let's start with Mohammed. Well, Bashir, that's embarrassing. I haven't been much into superheroes. I have to admit I didn't follow them closely. It wasn't my thing. But I keep thinking about that and say, it's about time we see some superheroes that are doing some kind of a mind reading, but I think that's going to be more of a villain than a superhero. So perhaps someday we might see robots that are doing artificial intelligence and reading people's brain and helping society, helping humanity. So sorry to disappoint you. Well, that is a quite interesting approach. What about you, Islam? Assalamu alaikum, thank you for having me here. I'm not really the type of person who watches superheroes, but growing up in the 90s, I remember there was Captain Planet. I know Captain Planet was involved in fighting pollution and helping the world. So I think that would be something I can relate to, which we're going to discuss later. Sounds good. So we've got a robot, we've got a pollution helper, and what about you, Jen? So I would say Professor X. And the reason why is because Professor X is responsible for training and incubating the best superheroes in the world. Okay. And what about you, Majid? Batman. Is there a particular reason why? Batman and I, you may have noticed, share the same physique. We do the same exercise, training together. This is my cloak. This morning, when we come to the law, we go running at 5:30 in the morning sometimes. It was very cold, a lot of fog. It was dark. It was night. You know where I'm going? It was the dark night. And so I was cleaning the car, out of the lot. But there's a lot of Batman in me, I guess. Okay. So this is very interesting. Now let's get started into the real stuff. Okay. So we all know that you can't really excel in something you're not passionate about.
and I want to take this moment to learn what your passions are. So we'll go in the same order. Mohammed, what are you passionate about? Passion, that's an interesting question. So, in my view, passions evolve over time as you grow. I've seen myself over the last few years and decades that my passion has changed. Even though I could hold on to my previous passion. So I grew up with computers. I loved computers. That was my thing. I wanted to study them. I wanted to play with them. But I've recently noticed that my passion has grown into more of exploring the outdoors. I picked up new hobbies, go ahead. One of them is sailing, and one of them is being in the desert, helping Boy Scouts. So it has evolved over time, but computers remain with my heart. So I have to admit, I'm a geek at heart. So. Well, there's nothing wrong with that. And Salah, how would you phrase your passion? I would say I'm passionate about helping people. I've been helping people find jobs for the past 18 years. And currently also as part of my job in Saudi Aramco, I'm part of the change management group. What we do is also help people transition, whether it's regarding processes or new jobs. Helping people is my passion. Nice. Okay. And Jenna, what about you? So I would say that in anything I do, I ask myself one question, which is, will the work drive impact in the lives of my communities, people, and the country? And if the answer is yes, I will go with it with full force. So I would say impact is definitely my passion. If we double click on that, I would say that human capital development, building the next platform of Saudi talent is something that I'm super keen about. Because I believe that the key to propel Saudi into the future, for it to unleash its true potential, is through our talents. Okay, that's great. And what about you, Majid? Very much along the lines of this and Jenna, sorry. Helping people mainly in the career side. So there's a lot of advice that people require, especially the youngins at theظهران where we work, in terms of how do they take their career forward. And a lot of that discussion really is, and, maybe I can share a little bit about that now, is about how can they really think about progressing their careers as individuals, building a brand of themselves. So we take those discussions into where their passions are, we take those discussions into where their strengths are, and how they can leverage those strengths to becoming something into the future. Really, it's more about that passion, about helping others in the career side. I see, okay. Now, moving on to Mohammed. So, I've noticed that you grew this passion for IT. You're the current KAUST IT manager. But back then, like when you were a kid, just getting to know technology, you had limited access to commuting. So don't you think that it's a bit crazy that you got where you are today? Because you haven't really had the opportunity like us to have emails and chat on WhatsApp and all that sort of stuff. I am the oldest in the panel, so I see where this is going. So I grew up with limited technology. Things were evolving. Things were starting to happen. But we have computers here. So, but I recall my first computer, for example. I bought my first computer when I was maybe about 14 or 13, and I remember taking it to home and being excited about it, but I took it apart. I can remember my mom walking into my room and seeing the computer into pieces on my bed, and the look in her face. That was a 10,000 Riyal computer. It was a lot of money back then, still a lot of money now. But things have changed, and things have evolved, and I've been lucky to see technology develop so fast in the last few years that it's creating more opportunities. Back then, we had some good ideas. We've done some really interesting things. Some of my friends here that I've worked with very closely have done some crazy things. The ecosystem perhaps wasn't ready for us at that time. Maybe it's an excuse, but we didn't have the funding, we didn't have the people to listen to. But I can see how things are changing now, and we're at a point right now where I can see the ingredients are coming in a perfect time where technology, passion, funding, investment, seed funding, entrepreneurship is all starting to come
together. So I think we're going to see some amazing things in the future. Well, I feel that's very unfortunate because you had the passion, you had the drive to do what you did, but you didn't have the ecosystem, right? And from what I know, that's exactly what MISC is trying to provide. So Jenna, can you please elaborate on how MISC is trying to help these kids with passions and talents to do what they want to do best? Absolutely. So Muhammad is actually the reason why we exist. So what we're trying to do is fill the gap where the gap exists. And there are a lot, so we have amazing talents. Do not believe anyone that says that Saudi does not have talents. We do. There are a lot of small things that we need to tweak in order for them to move from one level to the other. But at MISC, what we do is we fill the gap. We go and have a lot of experts actually be part of that process. For instance, His Excellency Dr. is actually supporting us in finding the right talent, developing the right programs for them from an early age, like yourself, 10th grader, you started at 10th grade with us, up until professional level, while also leveraging the students, the beneficiaries that we have in mentorship, in supporting us, in improving our programs, and also giving us access to some of them. So some of the internship opportunities that we're offering are actually have been created with the support of our professionals. See, so that is absolutely amazing. And talking from experience, it actually changed my life, you know, the experience with MISC and all. So, but aside from MISC, what else do you work on? So when I have time, and what I used to do before MISC is I have a consultancy that supports small businesses, specifically in small tasks like business planning, fundraising. One initiative that came out of it is a music enrichment program. And what we used to do is find the musicians in the country, match them with world-class musicians, and for the reasons of exposure, for the reasons of upskilling. So this initiative also resulted in us starting a fund, a scholarship fund to send Saudis, 20 Saudis, to one of the most prestigious music academies in Europe, the Liszt Academy. And so this is also another passion that shows that human capital. Right, so business and entrepreneurship, that's obviously something that's really important these days. And I would like to ask Isra, because like this is what you've been working on in the past. I mean, people can look at you as a vigilante, you know, working at Aramco in the daytime, working on your business in the nighttime. Exactly, Batman. So I want to know about your experience with entrepreneurship. So I started working for Saudi Aramco at the age of 18 back in the day, and I currently have 18 years of experience. I've always done two things at the same time. Having worked at the age of 18, I did not have a bachelor's degree at the time, so I decided to obtain a bachelor's degree while I was a full-time employee. Alhamdulillah, I did that, and I got promoted, and I excelled in Aramco. When I started working, I also started writing resumes as a hobby to help people find jobs. And it wasn't something that I knew, it was something that I explored on the internet. I Googled it, what is the best practice, what are people supposed to include on resumes, what should they not include. And I did this for 12 years for free, not knowing that this is an actual talent that I could charge people for. At the time, people were baking cupcakes and designing abayas and being photographers, and I used to go to work thinking, I'm never going to be talented at anything. What am I going to do? I can't bake, I'm not a designer, I'm not a photographer. Until one time I actually submitted a resume for a colleague and she got hired within 2 minutes, without even an interview. Why did she get hired? Because the receiving entity said, we've never seen a resume as professional from a Saudi, and we really want to hire this person. And then it hit me, I'm like, wait a minute, that's my talent. And then I started exploring my options, and I found out that there are commercial registrations that support Tijara Electronia, and that's what I have right now. And I actually also registered for a trademark, Resume Reborn, and then started from there. I think what is important is to explore your options, ask people if they have experience in the same field or not, and then I guess at the end of the day you're able to do both. You can work for a corporation and you can also be an entrepreneur helping people find jobs. Yeah, so to talk more about that point, according to your own experience, what's the main difference between working for someone, Aramco for example, and working for yourself?
So when you're working for somebody, you're a little bit restricted. You have to follow the guidelines, you have to follow the policy, you have to work from 7 to 4. When you have your own business, it's a bit more flexible. You set the rules, you set the tone of work. It's a little bit more fun. Okay, cool. And so, Majid, I want to talk more about what you do. So, taking risks is a huge part of your role as the CEO of Ventures at Aramco. So, could you please tell me if one of those risks ever got turned into a failure, or like you made the wrong call? Yeah, I mean, part of the business, it's called venture capital. So, استثمار المخاطرة. So, inherently there is an element of risk. And when you make investments, so far we have 35 investments in our portfolio. You know, there's a handful of those investments that we're not happy with. But that's par for the course. In fact, if you didn't have any of these failures, one could argue and say you're not taking enough risk. And so, and one thing in life that you have to do is to take risks, is to be ambitious, but calculated risk. So, to the extent that over time, you have a process of how do you evaluate an investment? Where do you put your money? What do you have to watch out for? What are the risks? And then make a judgment call whether you were happy to still take that risk. And over time, like anything, you will have intuition. That intuition is built by having experience. And experience only comes by having failure. Because it's through failures that you really have experiences that resonate. Make sure that you're doing the right thing in the future. Right, and to talk more about, for example, Jenna's business and Salad's business, I see that what you do is you try to invest into these small, passionate businesses and turn them into something big. But how do you know what business is worth betting on? Again, you have a process where, in life, it's very hard to be knowledgeable about everything. So you need to have certain indicators that can give you the comfort that this is a good investment. So whether you're trading stock, whether you're looking at a big private equity investment, whether it's a small startup, you're looking for indicators that matter to you. This goes back to, you know, identifying risk and identifying key success factors. Those indicators are the ones that tell you that this is a differentiated product or service. This is the right team behind this venture. We have the right support and backing that is going into this investment. All of these over time give an indication that this is the right thing to bet on. And again, with failures, you're going to be able to know what indicators potentially you should look for to not make those investments, and that's the biggest learning. Right, right. And like talking more about risks, there's one example that absolutely blows my mind. It's when, Hamid, you went to KAUST, and you had absolutely nothing, no infrastructure, they were still building the university. So can you please explain that risk of trying to start from scratch? Certainly, I mean, building KAUST is a story on its own. I could spend hours talking about that, but that was one unique lifetime opportunity is joining KAUST. When you join a place like KAUST, and I'm sure many of you have heard about KAUST and know about it, it's a huge undertaking to build such an institution in a short-term basis. I joined it, and we pretty much started working on things that are not your typical IT work. You're constructing a university from scratch. I enjoyed every single bit of it. And KAUST today is a leading research institution thanks to all the effort that was done to do that. We've had just amazing things happen over the last few years. If you haven't been there, I invite everyone to come and just join it and see it once if you can. Right. And I think that Salah, you have a really good idea of how it feels like to start from scratch, given your past experience with your business. So can you please give advice to people who are willing to start their businesses, how to overcome that struggle in the beginnings of the phase? Like, how do they get through that, basically? So I think everything that was said by Mr. Gahlani in the previous session, apply that. That's exactly what I meant. When I first started writing resumes and I started to charge people, I used the social media platforms, and it was very difficult because in our culture people don't understand consultancy, and they don't understand that you actually have to pay for somebody's time.
So I was attacked at the beginning, and no, why are you taking money for writing? People don't understand that, but now they do. I would say ask people who are knowledgeable in the field that you're targeting. And for me, nobody in the field, nobody ever wrote resumes that I know of in the region. But I did ask other consultants of what they did. And they motivated me. Your time is valuable, your knowledge is valuable. Especially that I have worked in Iran in different areas that made me even more capable of writing resumes. I worked in IT, I worked in law, I worked in office services, I worked in finance, in OCD. So I've been around and I know exactly what to do. And having motivational people and a support system around you helps you overcome obstacles. As mentioned in the previous session, ask people. You're here, you're with very successful people, exchange business cards, add each other on LinkedIn, keep in touch and ask people questions. What am I supposed to do? What is the best practice? The most important thing is to have a plan. Whether or not this plan works, it's good to have a plan. You can alter the plan moving forward. None of what I planned exactly happened the way I wanted it to be, but yeah, I don't regret anything. I have 18 years of work experience. I've been working literally half of my life. Most people who have 18 years of work experience are in their 40s right now. I'm in my mid-30s. Network, ask, and don't be afraid to venture into something new. Right, so it's like it obviously takes a lot of courage to have a new approach, to try something new. And also from what I know about what MISC is trying to do, is that it always takes a lot of new approaches, novel plans to approach different things, different issues. So I would like to know the reason behind that. So Bashir, we have an analogy at MISC that says that we build the plane as we're flying it. So what we try to achieve is trying to fill the gap through partnerships with the government. So we go and seek their advice. We go and ask them what they're looking for, and we also ask them for what is keeping them from doing it. And we go and try to achieve it as fast and as comprehensive as possible. And with that, we are considered a testing model. In many cases, the ministries come and apply that. For instance, with the Ministry of Education, we started the fellowship program. They then started the Nukhba because they saw the success of the program. And so, yes, we're very agile, we're very quick, and we're there to support when needed. Once the government comes in and takes on initiatives like this, we step back, we go and tackle another challenge. Right, and like obviously that can go either ways. Most of the times you succeed, but some of the times that you fail. I want to ask this to Majid because you have been through a lot of times where you had to bounce back from like a wrong decision or something. So how do you deal with that? On the failures? Again, lessons learned. In life you're going to fail a lot, but if you don't take time and stock to discuss what those failures are, whether it's with your colleagues, whether it's a personal failure with others, one of the biggest things that people need to do is acknowledge that there is a failure. And on that, you start evaluating and assessing why was that a failure, where could I have done a better job? And with that dialogue, particularly with others or where you sit with yourself and contemplate those failures, that's where you get the biggest learning again. So, you know, the worst part is when you fail, try to brush it off and keep moving and try to forget about it. No, you need to really take stock and think about these failures and make sure that you have taken lessons from each and every one of those failures. Right, and I want to talk about, I want to go back to entrepreneurship a bit. So Isra, what pieces of advice would you give to these small businesses to reduce the percentage of failure in their business? I think as long as you're passionate about what you're doing and you have a plan, develop a business plan, and before you start executing, seek advice, talk to people who've done a similar business before, talk to people who are more experienced, even if it's a different field. I think that's the best way to go. Seek advice. And we have social media platforms, people posting all of these masalih advices, and LinkedIn as a platform is really good to use. I think that the most important thing is to seek advice. Definitely, definitely. And obviously there are a lot of factors of success. Some you wouldn't really see coming.
For example, I know that Muhammad is a huge fan of a saying that obviously most of you already know, which is work hard, play hard. So would you please elaborate on that saying? Certainly. I mean, I've had advice from a lot of people that says work hard, work hard. Indeed, you should work hard, but like I said at the beginning, I've been connecting with the outdoors more often, and I've been getting my own teams that work with me to encourage them to do things outside and explore and just enjoy sometimes connecting with the environment and seeing what's around you. I've been into so many amazing places here in Saudi Arabia that are just mind-boggling by joining Boy Scouts. Not as a scout, but more like a leader of Boy Scouts. So just going around and seeing things, and it enriches your experience. It complements your working hard experience and just adds to your capabilities. Okay, cool. And like obviously there are a lot of different approaches to dealing with the stress of work. So Jenna, how would you usually deal with like going back after a stressful day at work? Honestly, it's all about family afterwards. So I'm a mother of 4, and going back home, actually I don't have a lot of time to spend with my family. So I go by the quality of hours I spend versus the quantity. So I basically spend an hour in the morning with the kids and at night 2 hours. In fact, when I was at McKinsey, the working hours were horrible. And I remember one study when I was in Dubai, most of the team members used to stay until 2 a.m. at the client's site. I made it a priority to go back, put my kids to sleep, and then work from there. So for me, it's all about family. I think there has to be a priority on work-life balance, because sustainability of a career, sustainability of the impact that you're trying to do is not possible if you're not going to give the rights of your family. Yeah, undoubtedly, like spending time with family is a major way to relieve that stress. And I know that, Majid, you take a similar approach to that as well. So how do you relieve stress with your family members? Much like Jenna, I have a 4-year-old and a 3-year-old, and they are entertainment. And everything they do, the way they walk, the way they talk, and they're like little people this big. And they take a life of their own and personality of their own. And it's entertaining to see them grow. And again, back to Khan Sadi's point in terms of seeing people grow, seeing kids at their infancy and seeing how their characters so early on starts to develop very early on. And growing year after year is just an incredible thing. Especially when you live through that, through their own struggles, and see how sensitive they are about what. But I think that takes up a lot of our time. It's very interesting to see. Right, and like definitely, you know, and after you have that little rest that you need, and you go back to work. So I know that, for example, when Hamid, you go back to work, what I find amazing is that you get to work with like crazy computers, you know. And they perform processing like no other computer on the planet. So how does it feel to go back to work to that? To go back home after computers, or to go to them in the morning? Both of them are quite interesting feelings. Supercomputers are a nightmare, to say the least, in a good way. There's massive computing power happening in the world right now, and we're doing amazing things with them. We've had the opportunity to have 2 supercomputers in Kaus. We're working on the 3rd one right now as we speak. And they're just great resources for you here in the kingdom. And again, it's great for science, great for research, but also great for commerce and business. We have just to give an example, we have quite an amazing faculty member who's doing research on dust storms in the Arabian Peninsula. Why would he study dust storms? Well, he's studying it because he's finding patterns of how dust storms impact solar energy. And if you're considering solar energy as a huge, alternative energy in the kingdom, and talking about 2030, where you place solar panels is a huge, important decision to make based on dust. So his simulations happens to be on a supercomputer, and they're massive simulations. And he spends significant time computing time on supercomputers.
So again, I encourage everybody here to start to think of how you can use these resources in your own business. It doesn't matter where you are, pharmaceutical, healthcare, commerce, even industrial, oil and gas, and perhaps even your own type of businesses. If you have data, you can model it and gain more competitive advantage. Right, definitely. And especially thinking about the long run, I see you mentioned the vision of 2030, and that's ultimately MISC's goal, you know, when they send out students to gain some experience, and basically they're expected to go back and make a difference. So what do you expect from your students when they join the workforce in 2030? So the kingdom has been giving the youth now plenty of opportunity to develop them to become the leaders of the future. So I would say that it's their responsibility to pay it forward, to own Vision 2030, and to drive it aggressively. And I would give a few advices, which is always ask if you want something, always seek opportunity, and do not, if you're faced with failures, it is okay. Fail fast, fail quick, and fail a lot. Right, and so these students, so Majid, these students are expected to make a change, make a difference, to seize their opportunities. What do you think the major traits that they should possess in order to succeed in making a difference? And a great number of things. So it's, you know, life's getting competitive and getting hard. In order for people to really become successful, they really need to think about how they can work on developing themselves. So it goes back to Katani's speech today as well, improving on yourself. In career, you need to have credibility, you need to have integrity, you need to have knowledge, you need to have services. And one thing we don't have enough of in Saudi Arabia is a condition of people thinking about the customer. We don't have enough service-oriented businesses or individuals. So when you go to an establishment, whether it's a restaurant or a retail store, in the US, you get someone who will come and explain the menu for you in an amazing way and tell you exactly what their specials are. You start get salivating and you want to order things, huh? And you don't get exactly that same experience, obviously. And I think there's a lot of room for services and for some of our younger people to think about all the services that are being offered elsewhere. That means that there's a huge amount of job creation opportunity here. And so that service-oriented or customer-oriented experience is something that we're starving for. And I think there's a lot of opportunity for people to think about doing that as they look for new opportunities in business. But again, going back to how do people excel in life? And again, integrity, knowledge, experience, network, leveraging the experience of others, and getting help from others. That's hugely important in order for people to be able to. Right, so taking one last point from, I'd say, Mohammed's perspective, a lot of the businesses, they need to prepare for the technological advancements that are going on. So how do they ultimately get ready for that? Well, we have a saying, it goes like this, to compete, you must compute. And I encourage everybody here, and encourage your children, get into science, get into technology. There's so many good things happening right now that if you leverage what you have resources to and access to, you'll gain a huge competitive advantage. You'll reduce risk. You'll probably be more successful as an investment. So look into science and technology. Look into taking advantage of resources you have access to, whether it's computers or data analytics or even come to Camus, and we'll help you. So definitely, this is kind of where I see things are going in the future. Is very heavy computation, very artificial intelligence is going to play a role, machine learning is going to play a role, and if you're depending on manual labor and repetitive labor, it's time to change that, and time to really rethink about it. What's going to happen is service-oriented might take a different approach, because you might see, and I hate to say it, you might see robotics playing a role in that, more than humans.
And that would be an interesting change where robots might actually become doing things that are much more friendlier than humans do. Right. So going back to that superhero analogy, so I'd like you all to see, so we've got some real life superheroes making a difference out here, and we need more of them. We need more superheroes helping the planet, doing what they can to influence others, and I believe that's what it all comes down to at the end. And I guess I've learned a very valuable lesson today. There's a question that popped up in my head and it wasn't there before. So I guess like all of us here, when we, like right now, this very second, when we go back home, every single day of our lives, we need to ask ourselves, what is it that we can do in order to make a difference, in order to impact? So thank you all for your time. It's been a pleasure. Thank you. شكرا لأعضاء اللجنة الحوارية بمدارسنا لوجودهم معنا الليلة وإثرائهم لبرنامج الحفل. ويسعدنا الآن أن يكون معنا معالي وزير النقل المهندس نبيل العمودي. خريج المدارس من الدفعة السادسة، وسوف تحاوره الطالبة مها سلوت من الصف الثالث الثانوي، وهي التي ترأست المجلس العام في برنامج محاكاة الأمم المتحدة في مدارس الظهران الأهلية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتشرف بحضور جميع خريجين وخريجات مدارس الظهران الأهلية السابقين، منسوبي المدرسة ومنظمين الحفل، ضيوفنا الأعزاء. أتمنى أنكم استمتعتم بوقتكم وما قدم اليوم. أما الآن مع ضيفنا الكريم لهذه الأمسية، لنرحب معا خريج الدفعة السادسة من مدارس الظهران الأهلية، خريج جامعة ستانفورد بشهادة البكالوريا في الهندسة الكيميائية، وخريج جامعة هارفارد العريقة في القانون، رئيس شركة خدمات أرامكو في هيوستن السابق، رئيس الهيئة العامة للموانئ بالمرتبة الممتازة السابق، ومحترف رياضة التنس والسكواش، معالي وزير النقل السعودي الدكتور نبيل العمودي. قبل أن نبدأ حوارنا لنستمع لكلمة معالي الدكتور نبيل. تفضل معالي الوزير. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا التشجيع اللي صار في البداية ما كان أكثر للوزير، فهذا يدل أنه رؤية 2030 متجه في الطريق الصحيح. يعني أظن أنه هذا يعني صراحة دلالة على مستقبل المملكة وحاضرنا الحقيقة في أيدي آمنة بشباب وشابات سعوديات ذات كفاءة عالية وذات مواهب كبيرة، ونراهم الحقيقة في مدارس الظهران الأهلية. أنا ما كان عندي كلمة معدة مع أن الأخت مها طلبت ذلك، بس قلنا لها أن وينت زي ما يقولون. بس عندي عدة نقاط ذكروها كثير من المتحدثين السابقين. أول شيء لازم نبدأ طبعا بشكر مؤسسي المدرسة الشيخ خالد التركي وزوجته الدكتور سالي، لأنهم بدأوا ببناء صرح تعليمي عظيم حقيقة، وبدأوها من منظور تعليمي بس من منظور أيضا خدمة المجتمع. وسمعنا في كلماتهم أنه الأثر على المجتمع الإيجابي هو من أهم الأشياء يرونها ويفتخرون فيها. فأظن هذا يمكن رسالة المدرسة الضمنية، إذا ما كانت أنها واضحة، ضمنية لأنها غرست فينا ونحن ما ندري أنها غرست فينا في الحقيقة. طبعا الأخ رامي تربينا سوا، ما أتذكر وقت ما كنت أعرف رامي في الحقيقة، يعني أظن أنها كانت فينا نحن فعلا ما
غرسناها أو مغروسة فينا. طبعا هو الفكرة اليوم على الحوار هو إعطاء الجميع فرصة للنقاش. معالي وزير النقل، هذا التايتل حقي أو المنصب الحالي، يعني فعلا النقاش الحقيقي هو مع خريجي المدرسة النبيل العمودي اللي كان بزر زيكم جميعا هنا في المدرسة، 12 سنة في هالمدرسة، ما عرفنا إلا هالمدرسة. الوالدة الله يحفظها درست لنا 38 39 سنة. أنا على المجلس الاستشاري كنوع من الخدمة الاجتماعية، فأتمنى يكون الحوار اليوم نوعا ما عن هذا الجزء من حياتي العملية إلى الآن. فيمكن ننتظر هنا وبعدين الحوار إن شاء الله يودينا على نطاق آخر. سعيدين بحضورك مع الوزير. حوارنا اليوم سوف يشمل على أسئلة مختصة بجوانب حياتك الشخصية والعملية. أولاً بما أننا في حفل لقاء سنوي ضربة الظهران الأهلية وجميعنا قمنا بعرض متطلبات الظهران الأهلية، فأخبرنا معالي الوزير كيف أثرت المدرسة على نموك وتأقلمك وتعديك الصعوبات التي واجهتها في حياتك؟ هو إحدى الأشياء اللي صار في الحوار الماضي أنه كان الأخ محمد عبد العال كأنه من العصر الحجري مقارنة بالمحاور. فنحن تربينا يمكن بالنسبة لكم من العصر الحجري. فتخيلي مدرسة بدأت في بورتبلات جنب سكة الحديد، وكانت حلم بالنسبة للمؤسسين وعدد كبير. طبعا الأستاذ فوزي جمال أنا معنا في الصف الأول، والمفروض فعلا الحوار معه لأنه هو اللي بذل كثير من الجهود في يعني إعطائنا فرصة لإبراز مواهبنا. فالمدرسة من بدايتها هي بداية صرح تعليمي، فكان دائما بالنسبة لي يعني التعليم هو أساس الحياة، والحمد لله أعطتنا فرصة لبروز هذه المواهب بالإمكانيات الموجودة بذاك الوقت. يعني لما أنا قدمت على الجامعات فرضا ما في لا إنترنت، أنا في الحقيقة بلغت إني رحت إني قبلت في ستانفورد عن طريق تلكس عند الوالد. مع ذلك كنا يعني الحمد لله مو بأول خريج، ما هو أول خريج من جامعة مرموقة ولا آخر خريج من جامعة مرموقة من المدرسة، لكن أعطت الكيان أو أعطت الكيان التعليمي هذا الفرصة للمواهب أنها تبرز من ناحية تعليمية، من ناحية المواهب في التمثيل أو في المراحل الاجتماعية أو في الخدمة المجتمعية أو الكمبيوتر زي محمد عبد العال. فهذه أعطت الفرص للمواهب الشباب وشابات المدارس لإبراز مواهبهم. وفي وقتنا أيضا كان عندنا إمكانية لإبراز المواهب، لأن كان أيضا تكوية المدرسة غير مستقرة، يعني كان عدد كبير غير سعودي فيهم طلاب وأصحابنا وتلاميذ متخرجين من المدرسة. فهذه أيضا أعطت صفة يعني خاصة للمدارس في ذاك الوقت، والآن طبعا تغيرت مع الوقت، وهذا التغيير طبعا كله إيجابي. فما إذا جاوبت على السؤال، بس هذا على الأقل الفكرة الأساسية. صحيح أن الفرص اللي متوفرة لنا الحين غير عن الفرص اللي كانت متوفرة. طيب أثناء دراستك في الثانوية إيش كان عمرك خططت إنك تصير وزير؟ إيش كانت الخطة؟ يمكن المشكلة الموضوع هذا مسجل، المفروض الواحد ما يتكلم عنه. أنا أظن اللي يعني بعد وصولي إلى أو تشريفي أو تكليفي كوزير، الواحد يعرف اللي يسعى لهذا المنصب فهو لا يعلم قدر مسؤولية هذا المنصب. ومن خبرتي الشخصية الآن الأفراد اللي يسعوا للمنصب هم يمكن أسوأ ناس في هذا المنصب، لأن المنصب يتطلب الكثير من الأشياء وهي فعلا تكليف وليس تشريف. طبعا الآن طموحنا كدولة وتحت قيادة خادم الحرمين الشريفين وسيدي ولي العهد، طموح عنان السماء والإمكانيات موجودة وصلاحيات بشكل عام موجودة للوزير، ولكن الطموح يستمر بالارتفاع، والطموح ليس فقط من القيادة، والطموح أيضا من المواطنين. والآن في عصر التويتر والإنستغرام وباقي التواصل الاجتماعي، الوزير هو يحاسب تقريبا بشكل يومي، والكل اللي يتابع الهاشتاجات يعني لا دائما في وزير او اثنين قاعدين
ينشون، انا الحين قاعد ينشوني شوي. بس هذا واجب، ان في اي تقصير من تأدية الخدمات او توفير الخدمات للمواطنين والمقيمين فهو تقصير من في النهايه المسؤول الاول على راس الهرم اللي هو في النهايه الوزير. وهو نوع من ايضا انا بالنسبه لي هذا الشوي زي ما قلت هو فيدباك كويس، لانه الواحد في كاي منصب اي رئيس تنفيذي او يعني الاخ ماجد رئيس تنفيذي في سيف وغيره لا يعلم بالتفاصيل، مستحيل اي واحد يعرف جميع الاشياء اللي صايره في المؤسسه اللي هو يرأسها ولا التي يترأسها. فهذا شيء مهم ان نعرف ايش اللي صاير على ارض الواقع، وهذه احدى الدلائل على هل في نجاحات للوزير. فعشان اختصر الكلام ارجع، هل كان تفكيري ان اكون وزير؟ ابدا لا، انا كنت حصير باحث علمي. الله رزقني رحت ارامكو وتغير مجرى حياتي، كنت بالكفل انجينيرنج اشتغلت في مصافي التكرير، بعدين غيرت مجرى حياتي العمليه ورحت المحاماه ودخلت في سلك المحاماه، وبعدين يعني ايضا تغييرات من ناحيه بعض المحطات اللي بنتكلم عليها بعدين، والحمد لله وصلنا الى هذا المنصب بكثير من الجهد ما في شك، بس ايضا كثير من الحظ، يعني والحظ هو يلعب دوره في حياتنا جميعا. يعني في محطات في حياه الواحد يلتقي فيها باشخاص او يؤدي عمل بجهود جباره وبنجاح ويلاحظوا بعض الاشخاص، وفيها ناس ما يلاحظون هذا الشيء، هذا يعني نوعا ما حظ. فعامل الحظ ايضا له دور في نجاح الشخص. عادة المحطات، ما هي المحطات التي مريت بها ومن هم الشخصيات التي دعمتك وساعدتك في خلال النجاح؟ خلينا نبدا بالشخصيات. والشخصيات كثيره ما في شك. اول شخصيتين لازم الواحد يذكرهم ولا ما ذكرهم فهو مقصر، هو الوالد والوالده اللي رسخوا فيني حب العلم وحب القراءه او الاجتهاد والاخلاص في العمل والاخلاص للناس وحسن التعامل. فهذا هو الاساس، الفاونديشن. اذا ما كان موجود فالباقي لا يصلح. وهناك يعني اشخاص ايضا على مسار حياتي العلميه، يمكن ارجع على المحطات وبعدين نتكلم عن اشخاص. هو محطتين يمكن او ثلاثه اساسيه في تحويل. هو اول قراري اني احول من مهندس الى محامي، وهذا كان من قبل فتره، يعني لن اقول متى بس فتره ليست وجيزه. فهذه طبعا تحويل من شيء علمي الى شيء لاعب نوعا ما. وكان التفكير بذاك الوقت بالنسبه لي انه كان لا يوجد عدد كبير من المحامين السعوديين في ارامكو. فاي شيء جديد الشركه تسويه تحتاج محامي، وليس بس الدفاع عن الاشياء الحقيقيه. فكان الاشياء اللي انترستنج واللي يعني الصفقات الجديده يجب ان تمر على المحامين. فكان تفكيري طيب انا الحين عندي قاعده جيده في العمليه في الهندسه، خلينا اجرب هذا. فهذه اول محطه. ثاني محطه هو لما اختارني الان معالي الوزير خالد الفالح لما كان رئيس ارامكو ذاك الوقت. انا كنت محامي يعني نوعا ما سينيور في اللو ديبارتمنت في ارامكو. قال لي ابغاك تمسك اللونج رينج بلاننج او التخطيط المدى الطويل في الكوربريت بلاننج ديبارتمنت. هذا اوكي. وكان عندي هدفين، فهذا غير من محاماه كاندفيدجوال كونتريبيوتور او شخص هذا الى قاعد ارأس مؤسسه او ديبارتمنت او اداره. وكان عندي هدفين، هو العمل اليومي في البزنس بلان الخمس سنوي، بعدين ايضا انا بديت مع معاليه ذاك الوقت وشخص اخر تحويل ارامكو اللي يسوون اكسلريتد ترانسفورميشن بروجرام. فبدانا هذا التحويل انا ومعاليه، وكان فكرتنا الثلاثه في الحقيقه وشخص ثالث من ماكنزي في الحقيقه منجنا. وبدات ان شاء الله تحويل الشركه الى شركه رائده عالميه في الكيميكالز وغيرها. كمان المحطه الاخيره هي جتني مكالمه، وهذه كانت محطه وصفت فيها، ليس يعني كانت كنت في فلوريدا باتل جولف
وجاني مكالمة من سيدي ولي العهد، كان في ذاك الوقت الأمير محمد بن سلمان هو وزير الدفاع، وقال سيدي خادم الحرمين الشريفين طلبك انك تصير رئيس المؤسسة العامة للموانئ. أول مرة أسمع الكلمات هذه المؤسسة العامة للموانئ، ما أعرف وش هي أصلا. طيب الواحد يعني مجرى حياته أو حياته العملية كانت كلها في سلك أرامكو، ويعني بعد دقيقتين أو ثلاث واللي يعرف سمو الأمير صعب إقناعه تغيير رأيه، فكنا توكلنا على الله وتغير مسار حياتي ودخلنا في القطاع الحكومي. طيب بعد خبرة طويلة من العمل مع أرامكو كيف حسيت الفروق واختلاف طبيعة العمل في الوزارة مقابل طبيعة العمل في الشركة؟ هو طبعا أرامكو أكثر شيء ميزته هو طبعا السيستم أو النظام اللي يحيط فيه، فكل شيء كل خطوة تخطيها فيها GI أو فيها بوليسي أو فيها شيء، فهو السيستم يعني مصنوع عبر يعني عقود، فهو أيضا يعني له مومنتم معين يمشي الشغل في الشركة. لكن بنفس الوقت الأفراد لهم أثر كبير في أي مؤسسة، وهذا أيضا درس تعلمته في القطاع الحكومي. القطاع الحكومي أيضا له نظام، له سيستم، له مسؤوليات معينة للوزير، الوزير ليس له صلاحيات مطلقة. فكون ان انا متعود على سيستم نوعا ما ذو كفاءة نوعا ما عالية في أرامكو الى سيستم اخر يمكن كفاءته اقل بس سيستم موجود، يعني ما نقدر نقول انه همج يعني ابد، هو في سيستم والناس يشتغلوا بامانه معظمهم وليس كلهم، ونفس الشيء في أرامكو على حسب القواعد الموجوده في هذا السيستم في هذا النظام. الاثر لكن المختلف طبعا المنصب يختلف، فهذا يعني شيء طبيعي انه اللي تكلمت فيه الاخت جنى اللي على الامباكت، الاثر الواحد يبغى يكون عنده امباكت. في القطاع الحكومي خاصه الان الاثر اللي ممكن يقدم الوزير وفريقه كبير على المواطن وعلى المواطن والمقيمين. فهذا الفرق اللي يحس انه الواحد يمكن عنده هدف اسمى، يمكن عدد الموارد اقل بس لكن ممكن يحقق اشياء اكبر في القطاع الحكومي. وطبعا كوزير النقل يعني هذا فهو قطاع كبير جدا والاثر كبير على جميعنا بشكل يومي. فخلينا نقول السيستمز موجوده، يمكن الكفاءه مختلفه، كفاءه السيستم وليس الاشخاص. اذا رحنا جاوسين ديستريبيوشن عندنا اشخاص مميزين في أرامكو في الحكومه وعندنا اشخاص ايضا غير مميزين. الفرق بينهم في الحقيقه اكبر فرق هو التدريب. نتكلم الان احنا في مدرسه أرامكو تصرف مليارات على تدريب موظفينها، وهذا في نقص في الحكومه، وهي جزء من المبادرات الحاليه في 2030. الحين ننتقل للاسئله المخصصه بالعمل في وزاره النقل. بالتاكيد انت عشت في الولايات المتحده وسقطت الطرقات السريعه. هل تطمح الدوله وكيف تخطط على انشاء وبناء خدمات عامه على طرقاتها السريعه ذات جوده عاليه وذات مستوى عالي من الجوده تماشيا مع التطور الذي يعيشه بلادنا حاليا مع رؤيه 2030 وسماح الدوله بقياده المراه؟ انت جبت قياده المراه في هذا، بس من ناحيه شبكه الطرق يعني في التنافسيه في الريبورت التنافسيه في البلترنس ريبورت، شبكه الطرق في امريكا رقم 1، السعوديه رقم 2 من ناحيه الشبكه، من ناحيه عدد الطرق والتوصيل بين المدن والقرى والهجر، فنحن ليس سيئين بل جيدين جدا، اذا ما كنا ممتازين. الخلاف طبعا هو على الجوده اللي تكلمت فيها. الجوده هو نرجع الى اساس اللي تكلمنا فيه، هو النظام اللي موجود اللي يحكم الحكومه. للاسف المشاريع في وزاره النقل كانت تاخذ المشاريع الجديده تاخذ نصيب الاسد من التركيز الوزير والوكلاء وغيره في ذاك الوقت، وليس صيانه الاصول اللي موجوده. فتصرف 10 مليار على فرضا على طريق وبعدين ما تصونه الى 20 سنه، يعني هذا غير منطقي. غير منطقي من ناحيه
لوجيكال، بس من ناحيه النظام فعلا، لان الواحد ما يسوي له، ما ياخذ يعني كريدت كبير على صيانه الطريق، ياخذ له كريدت على انشاء طريق جديد في محافظه او في ربط مدن وغيرها. هذا التركيز الان قلبناه في وزاره النقل. عندنا الان وكيل وزاره هو من ارامكو، يمكن من المدرسه ايضا، هو مسؤول عن الصيانه والتشغيل في المملكه. قلت له انت الكي بي اي حقك ان كل 10% من الطرق اللي موجوده في المملكه يكون لها صيانه، نسميها صيانه نوعيه اللي هي اعاده انشاء او نوع منها. فرفع جوده الطرق وتقليل من الحوادث المروريه هي اساس لعمل الوزاره. وعلى الحوادث المروريه هناك لجنه وزاريه برئاسه معالي وزير الصحه، جميع الجهات المرتبطه بوزاره الداخليه، النقل، التعليم، الاتصالات، التجاره والاقتصاد، نجتمع بشكل شهري على موضوع رفع مستوى السلامه المروريه في المملكه. في 2016 كان معدل الوفيات في المملكه 28 وفاه لكل 100,000 مواطن مقيم، وتعتبر من اعلى الوفيات او النسب في العالم. في 2018 الحمد لله وصلنا 18.5، يعني نزول 33%. عدد الحوادث قلت 25% الى 30% سنويا. هذه ما هي بجهود فقط وزاره النقل، بل الجهود المرتبطه مع تكثيف ساهر، مراقبه اللي معروف بالبلاك سبوتس، النقاط السوداء، اعاده هندستها، تجديد المراقبه زي ما ذكرت، وايضا الاسعاف من ناحيه جمعيه الهلال الاحمر لتقليل. فهذا كي بي اي علينا جميعا كوزراء، موجوده في فيجن 2030، وهذا هدف نحن نسمى يعني نتمنى ان نوصل له، وان شاء الله نحن ماشيين في الطريق الصحيح. وبدأ الان حملات توعويه على هذا الموضوع. اذا جينا لسواقه المراه، اظن ان شاء الله هذا بيساعد في تقليل عدد الحوادث ان شاء الله في المستقبل. بما ان معظمنا تقريبا عايشين في الشرقيه، هل توجد خطط لدى الوزاره متعلقه بتذليل النقل العام لتخفيف من ازمه الازدحام المنتشره بين المدن؟ نعم، يعني الجواب السريع نعم، بس هو اهم شيء جميعا نتفق على ايش هو تعريف النقل العام. النقل العام ليس فقط هو المترو والرياض، الرياض يعني اللي يزور الرياض يشوف الان انشاءات كبيره لمترو الرياض، وصعوبه المدينه الان، يعني المسار في المدينه الان مع مشروع ضخم يعتبر اكبر مشروع يبنى في وقت واحد في مدينه، يعني third largest urban project يبنى في وقت واحد في العالم عبر كل الزمن، يعني 180 كيلومتر من خطوط المترو. في نفس الوقت يحققوا فيها الحافلات. بالامانه في الشرقيه مهم يكون في اذا نتكلم على مترو يعتبر هذا افضل شيء، مو افضل شيء بس اللي يخدم مدينه ذات كثافه عاليه. الشرقيه ليس لها كثافه عاليه وهي منتشره بين الدمام والجبيل والريف وكل الحاضر الدمام، واذا دخلنا في الحسا تصير انها فعلا موزعه. هي حتى الرياض ما هي ذات كثافه عاليه، كانت لكن طرحت امانه الشرقيه قبل شهرين انا وشهر ونص، وبمسانده هيئه النقل العام اللي انا اراسها كرئيس مجلس اداره، الباص يعني ان شاء الله راح يكون في باص سيستم يعني في عده مدن تربط عده مدن وداخل المدن. والتركيز في المرحله الحاليه هو على رفع عدد الحافلات، ومو رفع الحافلات، تاسيس الحافلات في المدن المتوسطه والكبيره. فنحن في هيئه النقل العام نركز طبعا على الشرقيه، يعني مبادرين فيها ان شاء الله المدينه المنوره، تبوك ايضا، وان شاء الله جده مع معالي الاخ عم برنامي صالح التركي، لانه هو لا يحتاج استثمار كبير، وهو في الحقيقه شيء نوعا ما سهل تنفذه. المفروض هي اول خطوه في النقل العام، بعدين عندك البي ار تيز، وبعدين عندك اللايت ريل، واخيرا هو المترو. فنحن لازم نتجرج في النقل العام. ففي الشرقيه ان شاء الله زي ما ذكرت يكون في حافلات. في عندنا تجربتين او حتى ثلاث تجارب على الحافلات. في الرياض وفي جده كان في خدمه يسمونها خط البلده. كان هذا
الكوست القديمه اللي يعني حالتها يرفع عليها. نصبنا مع تعاون مع المرور ومسانده سيدي ولي العهد وخادم الحرمين على انه ارغامهم على توقيف هذا، وجبنا سابتكو بباصات نوعا ما جيده والاقبال عليه غير طبيعي. فهذا مثال في جده والدمام، في جده في الرياض، هذا تمت بسرعه مع انه كانت مشكله 30 او 40 سنه حلت. انا رحت المثال الثاني على النقل العام، واظن انه نحن كمجتمع في اسئله، هل نحن كمجتمع جاهزين للنقل العام؟ انا كنت في الفورمولا اي قبل 3 اسابيع، ومع اني وزير مدري كيف رحت موقف سيارات وكنت لازم اخذ الباص عشان اوصل الفورمولا اي، وكانت امه محمد داخلين على الباصات، رجال ونساء واطفال، والكل كان منظم، والكل كان الباصات كانت مزحومه، ما هي باصات مزحومه، وكان الناس جميعا بلا استثناء مؤدبين محترمين. انا ما كنت في الباص اللي انا فيها، بس في واحد من الباصات قال لي واحد من اصحاب المعالي انه في واحد قام يغني، وكان الناس يعني يقومون. فالقابليه لتقبل النقل العام موجود في المجتمع، لانه حيصبح ضروره، وخاصه في المدن الكبيره. يعني اذكر الرياض وجده ومكه، المدينه والشرقيه هي كثير نمبر 2، لان الازدحام المروري فعلا هي يعني يعتبر كوست، يعني يعتبر عائق كبير للتقدم عندنا في المملكه. طيب سؤال اخير مع الوزير، ما هي نصيحتك لجميع الشباب والشابات الذين يرغبون بان يسيروا على خطى ويطمحون للوصول لمناصب عاليه؟ بدايه انه لا تسعى الى المنصب، هذا المنصب يجيك افضل. يمكن في عده دروس، بس يمكن يعني في اشياء هو اول شيء يمكن التعامل مع الاشخاص، يعني لازم تتعامل مع السائق زي ما تتعامل مع مديرك، زي ما تتعامل مع وزير، زي ما تتعامل، لازم يكون عندك البشاشه وحسن التعامل ورحابه الصدر، وكل ما صرت اعلى في منصب كل ما لازم يكون صبرك اكبر، يعني وكل رؤساء التنفيذيين يعرفوا هذا الشيء، لان الضغوطات اكبر، وبعض الاسئله تجيك فعلا تنرفزك، لكن انت ما تقدر كمسؤول يعني تاثر فيك هذا الشيء. فهذا يمكن شيء مهم. الشيء الثاني تعلمته هو اختيار الفريق اللي حولك، يعني ما في احد يقدر يسوي كل شيء، فلازم يكون عندك فريق، ولازم تمكن الفريق، تراقب الفريق، بس اهم شيء تمكن الفريق. ويمكن هذه تعلمتها اخيرا يعني في اخر 3-4 سنوات، انه قرارات الافراد هي يعني اختيار الفريق هو اصعب اختيار، لكن يجب عليك ان تسويه بسرعه، يعني لا تتاخر في تغيير اشخاص اللي كنت مسؤول عن المناصب، وليس عن حقد او هذا، لانه لا يعني ليس عنده الكفاءه وليس عنده الكفاءه في هذا الشيء. فهذا شغله هم اختيار الاشخاص الاكفاء اللي عندهم نزاهه عاليه. يمكن النزاهه هي رقم واحد، والكفاءه والاخلاص اكثر حتى من الموهبه. محمد تكلم عن الموهبه، كثير من الاشياء الواحد يتعلمها حتى لو ما عنده الموهبه الذاتيه يقدر يتعلمها، والاخلاص والاجتهاد وهذا، ويكون عضو منتج في الفريق. بشكل عام ايضا الدرس الثالث هو الاتقان في اي عمل مهما كان صغر، يعني هذا انا بديت كانجينير يعني في ريفاينري في الرياض وبعدين في راس النوره، حاولت كل شغله اسويها ان اكون على الاقل افضل واحد سويت هذا الشغله، مو انه ابغى اوري نفسي اني افضل شيء، انه على اساس اني اقدر اسوي الشغله وبعدين امشي اسوي شغله بعدها. يعني من نوع من التطوير الذاتي انه انا خلاص اديت مهمتي باخلاص، والان اريد اني اسوي شيء ثاني، وهي احد بعدي ان شاء الله يقدم هذا الشيء. فمهما كان دور الشخص في كاندفيديوال كونتريبيوتور او كقائد، لازم هو الاتقان في العمل والاخلاص فيه، وهذه من اهم الدروس اللي ذكرها. شكرا معالي الوزير على تفضلك بحضور حفلنا ومشاركتنا الحوار. أنت قدوة لطلبة مدارس الظهران الأهلية. أنا عندي نخبة بس نسيت صراحة. When you give a lawyer a microphone, this is a problem. في أشياء لازم تشوفوها، ما تشوفوها
في ناس كثير يتكلمون على اليوث بلج، صح في عندنا بطاله نوعا ما عاليه، لكن في اشياء ايضا مبشره بالخير كثير. يعني في القطاع الحكومي الان انا شباب وشابات من افضل الاشخاص اللي مرت عليه في تاريخي العملي يبغوا يجوا الحكومه للعمل والمثابره. كل هذا طبعا جاء كثير منهم تعلموا في المملكه، في خارج المملكه. ففي الان نخبه صراحه من القياديين والقياديات بدينا نشوفها بالقطاع الحكومي. يعني دكتوره ايمان المطيري تو تعينت مساعده وزيره التجاره، وفي ايضا يعني اخريات بدأوا فعلا يؤدون يعني ياخذون ملفات صعبه في القطاع الحكومي ويدوهم بنجاح، وبدا التاثير، بدأنا نشوف التاثير على الاقل داخل الحكومه. هل الاثر هذا بدا الى القطاع الخاص والى المجتمع؟ في بعض الاشياء اي وبعض الاشياء لا. اظن هو المهم اذا كان نحط قبعه الوزير انه انه رؤيه 2030 هي رؤيه المملكه، هي ايضا رؤيه الشعب، والشعب راح يكون هو اللي يوصلنا لهذا. ما في شك حيكون فيها عقبات، حيكون فيها تحديات، لكن كل المواهب كل الامكانيات ان شاء الله خاصه البشريه موجوده في المملكه. وانا على يقين انه يمكن في البدايه كان فيها بعض الصعوبات، الان ان شاء الله الاشياء راح تسلك اكثر وراح يفعل بعض المبادرات بشكل اكبر. القطاع الخاص له دور كبير جدا في تحقيق هذه الرؤيه، وبدونهم لن نحقق هذه الرؤيه الحقيقه. فكوزير النقل كمسؤول عن اللوجستكس في المملكه اقول ان المستقبل يعني جدا متفائل انا، لان الاشخاص اللي بدا الفريق اللي حولي من الشباب والشابات السعوديين من خيره من مروا علي صراحه، خارج يعني وذن ارامكو وخارج ارامكو، ما في توكن about بس والاخ جنى وماجد. يعني جنى تعرفنا على بعض في المسك، انا لما اروح مسك انا اخذ لي شويه انرجي، انا قاعد اساعدها في المسك فلوشيب، اخذ لي شويه انرجي عشان يوصلني على نهايه الاسبوع او اسبوعين من الكفاح. فاظن لازم نتفاعل ويجب ان جميعا نعمل ان شاء الله في اتجاه واحد. شكرا. شكرا على وجودك الليله ومشاركتك الحوار، ومثل ما قلت انت فعلا قدوه كثير من الطلاب في مدارس الظهران الاهليه. وفي الختام بعد هذا الحوار الشيق مع ضيفنا الكريم لا يسعني الا ان اشكر بحضوركم وان اعبر عن فخري واعتزازي بانتمائي لمدارس الظهران الاهليه، حيث نجاح فرد في الجماعه حقا فوز. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فقرة تكريم الرعاة والمشاركين. اسمحوا لي أن أدعو الأستاذ رامي بن خالد التركي للتكريم بالنيابة عن رئيس المدارس، وأدعو الأستاذ نجيب بن عبد الله السهاتي بالنيابة عن مجلس الخريجين والخريجات إلى المسرح. تكريم الرعاة. سعادة الأستاذ ميثم بن كاظم الليث خريج الدفعة 16. حيوك.
سعادة الأستاذ حاتم بن فهد بلغنين خريج الدفعة 16 شركة ديناميك إنرجي. سعادة الأستاذ سعيد بن عاطف سعيد خريج الدفعة 6 شركة المواهب الوطنية، ولضعف خارج عن إرادته يعتذر لحضور هذا اللقاء، ولكن نريد أن نحييه. سعادة الأستاذ حمد بن محمد الرقيب خريج الدفعة 13 شركة حمد بن محمد الرقيب وأولاده التجارية. والآن مع تكريم الرعاة المشاركين، سعادة الأستاذة سماح بنت عبد العزيز القصيبي خريجة الدفعة 7 فندق القصيبي. سعادة الأستاذ فيصل بن طلال الإسكندراني خريج الدفعة 17 مؤسسة فيصل طلال الإسكندراني FTA. بالنيابة عنه أحد خريجي الدفعة، حيوه مشكورا. سعادة الأستاذة ندى بنت محمد العثمان خريجة الدفعة 17 وتمثل مؤسسة يونيك فيندرز وشركة العثمان للإنتاج والتصنيع الزراعي ندى. سعادة الأستاذ كمال بن محمد الممتن شركة عذبة للمياه. تكريم المتحدثين. معالي الوزير الدكتور بن محمد العامودي خريج الدفعة 6 وزير النقل بالمملكة العربية السعودية. سعادة الأستاذ محمد بن حسين عبد العال خريج الدفعة 6 مدير إدارة الأبحاث والبنية التحتية الحوسبية بجامعة الملك عبد الله للعلوم والتقنية. سعادة الأستاذ ماجد بن عبد الله مفتي خريج الدفعة 10 الرئيس التنفيذي لشركة أرامكو السعودية لمشاريع الطاقة. سعادة الأستاذة جنى بنت هشام يماني
خريجة الدفعة العشرين المدير التنفيذي للزمالة والتدريب مؤسسة مسك الخيرية. اضطرت للمغادرة بسبب السفر. سعادة الأستاذة إسراء بنت عباس قرطلي خريجة الدفعة الخامسة عشر مؤسسة رزومي ريبرون للسير الذاتية. سعادة التوست ماستر الأستاذ محمد بن عبد الله القحطاني بطل العالم للخطابة لعام 2015. والآن يتفضل أعضاء المجلس التنفيذي لمجلس الخريجين والخريجات بتقديم درع تذكاري لراعي هذا الحفل رئيس مدارس الظهران الأهلية، ويتسلمه بالنيابة عن الأستاذ رامي بن خالد التركي. والآن مع تكريم الدفعة الأكثر حضوراً. الدفعة التي سجلت أكثر حضور لهذا اليوم هي الدفعة، ماذا تتوقعون؟ الدكتور يقول السادسة. الدفعة 15 والدفعة 20. طبعاً يتوجه كل منهم في نهاية الحفل عند طاولة الاستقبال لاستلام الجوائز. كما لا يفوتنا إخواني الكرام بالنيابة عن المجلس أن نشكر جميع من حضر وجميع العاملين وجميع العاملين المتطوعين كذلك، وكذلك نشكر إدارة المدرسة وحضورهم الكريم، على رأسهم المدير العام الأستاذ وليد السويلم، وكذلك مدراء المراحل والمديرين الأكاديميين ومنسقي الحفل، ونشكر الجميع خلف الكواليس. الآن الحضور الكرام، سيتم الآن الترتيب لأخذ صورة جماعية لهذه المناسبة. بعد ذلك يشرفنا دعوتكم لوقت مفتوح لتعزيز التواصل بين الجميع. كل عام وأنتم بخير، وإلى اللقاء في العام المقبل بحول الله. طبعا أيها الأخوة، الآن الصورة الجماعية سيشرف على هذه الصورة الأستاذ عادل المؤمن المصور. هو لديه الترتيب شكرا لكم الجميع، والله يجمعكم الدوم ان شاء الله. صورة جماعية للنساء. ولا ننسى أيضا الإخوة انتهت الفقرة، ولكن للتواصل التعارف المجال مفتوح إن شاء الله.
النساء الأول والرجال دفعتين. تفضل يا بنات. الوقت. بس جلوس ستيج كبير يا بنات. تفضل لا. تفضل لا. كيف؟ خليك كيف بس كيف عشان واتمنى نصف هذا كتف بالكتف. لا الكتف خليه برا عكس. ايوه خليه كتف هذا يعني انت كتف فوق. جيل جديد تعالوا هنا. جالسين. جيل جديد هنا. بارورو جيل جديد صغار هنا. جلوس. جلوس مش. كده شو بتعمل؟ والله Now yeah, that's صغار يجون قدام كبار من ورا. الصغار يجون قدام والكبار ورا. بالأعمار يلا. في مجال هنا قدام. في مجال لغاية هنا. اللي ورا ما راح يبينون ترى. تعال قدام. اللي تبغى تصور اللي تبغى تبين تجي قدام، الصغيرة تجي قدام. ولا يقول الحين تجي قدام والكبيرة ورا. كلكم تجوا قدام. يجون يجلسون هنا تعال. ايوه تبع هنا تعال تعال تجلس هنا. يجلسون هنا. فينهم؟ اللي يبون يجلسون يجوا، اللي تبغى تجلس كذا ثلاث طبقات يصيروا ثلاث طبقات. يلا اوكي تعال جلس هنا كذا.
2 3 تشيز. شكرا، يعطيكم العافيه ما قصرتوا. مبروك ان شاء الله. تمام. everybody. يلا يا شباب. يلا شباب. شباب صورة جماعية. يلا شباب. يلا يا شباب. لغاية هنا شباب. لغاية هنا عندنا الزاوية هذه كلها. ستيج يا شباب، ملينا ستيج كبير. تفضلوا يا شباب. اي عادات جلوس. اوكي. كيف خليك تدرس. اوكي. سيت داون. اوكي سيت داون. عشان يا كيف ما شاء الله الطبقات. اي قدموا شوي. تفضل يا شباب. يا شباب ستيج كبير من هنا يا شباب. لا لفت سايد يا شباب. لفت سايد يا شباب. قدموا هنا يا شباب. لغاية هنا يا شباب. قدموا. كمان مينا. يا بنات حطونا سايد كاميرا. لغاية هنا يا شباب. كمان. ريدي شباب؟ تعال كده نروح هناك. ريدي يا شباب؟ ريدي؟ 1 2 3 تشيز. everybody cheese. all of them. ما شاء الله. الله يجمعكم على الخير دوم ان شاء الله، وعقبال 100 جيل من التخرج ان شاء الله. ويت